شاده زي الطين، والمراقبين بيتكلموا بطريقه اصلا يحسسوك ان انت ايه في ايه حاجه زي الخرا وشادين اللجان. طب ليه؟ هو احنا يعني احنا دماغنا فين؟ احنا عندنا 15 سنه، يعني احنا دماغنا تشيل ايه ولا تشيل ايه ولا تشيل ايه برضه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقرير جديد من جوه الحدث. النهاردة هنتناول موضوع هام جدا، وكل المواضيع ديت كل البيوت مسؤولة عنه. لما نيجي نتكلم عن أبنائنا الطلبة في المرحلة الابتدائية وأيضا المرحلة الإعدادية، لما نيجي نتكلم عن أبنائنا طلبة المدارس الابتدائية في نهاية لجان الامتحانات، نجد أبنائنا واقفين في الشارع مسكوا الكتب بدأوا يقطعوها ويرموها في وش بعضهم، وبالتراب يحدفوا بعضهم، والولاد فرحانين بتجمهر من أطفال صغيرين في مرحلة الابتدائية واقفين في الشارع بثقافة. إذا كانوا في هذه الفترة بيتعاملوا بالشكل ده، لما يطلعوا لمرحلة الإعدادية أو الثانوية أو الجامعة يا ترى هيعملوا إيه؟ نشوف أبنائنا دول بيعملوا إيه وهنكمل مع حضراتكم. بعد ما شفتم حضراتكم هذا السلوك من أبنائنا الصغيرين، عايز أقول أطفال في مرحلة الابتدائية، تيجي نخرج مع بعضنا للتعليم الإعدادي. هنلاقي أحد أبنائنا بنتنا الجميلة طلعت تقول الله اللجنة كانت جميلة والناس فريش والناس جميلة وسيبوا لنا الموضوع وعسل أبيض. ما نشوفها بتقول إيه أفضل من اللي إحنا بنقوله ده. والامتحان كان حلو والتعبير كان حلو وكل ما تضحكنيش، احنا كلنا غشنا فعلا، هكدب عليكي. الامتحانات كلها تبقى زي كده. الامتحان كان سهل وكان الوقت بتاعه كان سهل، وكان كويس قوي. يعني الاسئله مش ان هي فوق مستوى الذكاء، لا كانت كويسه والله. كان حلو والاسئله كانت حلوه واللجنه ما كانتش شاده ولا حاجه، هي كانت حلوه والامتحان كان حلو قوي. يعني النهارده كان سهل موت يا جدعان، واللي ما حلوش كداب، وربنا احلى حاجه ان الوزير جاب الامتحانات سهله وربنا يبارك. امتحان سهل جدا، واللي ذاكر حل. في نفس المرحلة الإعدادية نجد أيضا بنتنا طالعة تقول حرام عليكم، إحنا عندنا لسه 15 سنة، دماغتنا دي هتشيل إيه ولا إيه ولا إيه؟ ده إحنا عندنا 100 سنة حتى، أنتوا بتشيلونا الهم بدري بدري ليه؟ ونلاقي واحدة تانية طالعة بتقول ده كانت الامتحانات زي، لا نسمعها منها افضل ما احنا نقولها. جبر زي الخرا، لجان شاده زي الطين، والمراقبين بيتكلموا بطريقه اصلا يحسسوك ان انت ايه في ايه مفيش رحمه في قلوبهم، والدراسات زي الخرا وكل حاجه زي الخرا وشادين اللجان. طب ليه؟ هو احنا يعني احنا دماغنا فين؟ احنا عندنا 15 سنه، يعني احنا دماغنا تشيل ايه ولا تشيل ايه ولا تشيل ايه برضه. احنا مهما كان احنا صغيرين برضه. الامتحانات خرا وكل شويه تقول لك نص ساعه فاضل، ربع ساعه، وقاعده جنبي مش عارفه اتحرك، 4 اخطر والباقي كله مقالي. يعني احنا نعمل لها ايه يعني؟ ومفيش حمامات ومفيش حاجه، ولا كاننا في ثانويه عامه وكانت ثالثه اعدادي. يعني ده حرام، احنا اللي بيعملوه، احنا لسه عندنا 15 سنه مش عندنا 100 سنه، يعني عشان يعملوا فينا كده. ايضا معانا ولية امر طالعه بتعلق على الامتحانات وبتقول حرام عليكم، وبتحسبن في الناس اللي وضعوا الامتحان، وعامله موضوع كبير جدا على السوشيال ميديا. تعالوا
نشوف هذه السيدة بتعلق وبتقول ايه. عايزين في دش العيال هتشتركوا ازاي والمراقبين شادين على غير ما الوقت محدود والمراقبين عمالين يوتروهم. ده العيل اصلا مش مستحي وعايزين نعوض ازاي في الترم الثاني والترم الثاني انيل من الاول. هو انتوا ايه؟ كل ما عندكوش عيال؟ نرجع بقى للتقيلة. اما نلاقي ابنائنا اثناء اللجنة فترة الراحة بين اللجنة واللجنة مكسرين الديسكات وبيحدفوا بعضهم بيها والموضوع كبير قوي. انا شايف مسلسل او فيلم من الافلام الهابطة اللي بتصدر لأبنائنا من خلال شهر رمضان أو خلافه، من خلال الدراما السوقية اللي طبعا وصلت أبنائنا للمرحلة اللي حضراتكم هتشوفوها دي. نشوف الأول ونرجع نتكلم عن الموضوع ده. بعد ما شفتم حضراتكم المشهد ده، مش عارف هل ده يعني خطأ في التربية أم خطأ في المعلم أم خطأ في إدارة المدرسة أم خطأ في الدراما اللي بتتصدر لأبنائنا من خلال مسلسل أو فيلم. حاجات كثيرة فيها أخطاء. يعني أنا النهاردة أجد من خلال الصفحة الرسمية لمديرية التربية والتعليم بالمنوفية فوجئت لقيت السيد المحترم وكيل الوزارة قال لك ورقة الأسئلة دايما بيحصل فيها تسريب وبيبدأوا يبعتوها من خلال صورة من على الموبايل بتتصور ويتأجب عليها وتتصدر تاني لأبنائنا. عشان نمنع التسريب ده كل ورقة أسئلة هينكتب عليها اسم صاحبها، بناء عليه أي ورقة هيتم تسريبها اتعرف الموقع بتاعها والكل هيحاسب على كده. ودي حاجة أنا بحيي بيها السيد وكيل وزارة التربية والتعليم بالمنوفية، لأن بنحاول نحد من التسريبات اللي كانت سائدة العام الماضي. والامتحانات أكتر من امتحان تم طبعه قبل اللجنة بساعات مرة أخرى نظرا لتسريب الامتحانات قبلها بيوم. مواضيع كثيرة جدا لما نيجي نتكلم عنها هنلاقي سلوكيات كثيرة جدا المفروض نعي جيدا ان الشباب الصغير اللي بدأ يصل للحد اللي احنا عرضناه على حضراتكم ده دي سلوكيات لأبنائنا الجيل القادم. أرجوكم اللي احنا شفناه ده سلوكيات يا ريت نشوف ايه اللي وصل ابنائنا للي حضراتكم شفتوه ده. ابنائنا دول هم النبت الجميل، الجيل القادم، الناس اللي هترفع راية البلد دي. ارجوكم شوفوا الخطأ في ايه. احنا قلنا في تغيير في المناهج، يا ريت بالمرة نشوف ايه اللي وصل ابنائنا لكده ونغير من سلوكيات ابنائنا، نشوف ما وراء
اللي أبنائنا وصلوا ليه ده. أنا شفت النهاردة مشاهد مكررة من مسلسلات هابطة، دراما هابطة شفناها كتير من قبل، وعلاماتها ظهرت على أبنائنا البراعم الصغيرة النهاردة. ده كان تقرير حبيت أنزل بيه وبالأصول، وبوجه كلامي للسادة الأفاضل أولياء الأمور والسادة المعلمين والسادة المهتمين بالعملية التعليمية، أساتذتنا أرجوكم لازم يكون في حل لما وصلنا إليه النهاردة من أبنائنا اللي شفتوهم معانا في التقرير ده. كل التحية وكل التقدير لحضراتكم.